هذا فيديو قصير لكيفية ربط موبايل على ال data show. في حال إذا كان عندك هذا الجهاز ال data show، راح تقدر تعرض صورة الموبايل على الحائط بهالطريقة هذه من خلال ربط الموبايل ب cable ال joker. هذا الكيبل يحول لك ال Type C او ال iPhone او ال micro Galaxy الى منفذ HDMI، وهذا ال data show يحتوي على منفذ HDMI. راح تقدر تربط ال data show وتشغله على الموبايل بهذه الطريقه. هذا الكيبل ايضا ينفع لاجهزه البلازما، الشاشات البلازما القديمه اللي مو smart، تقدر تربط الموبايل عليها وراح تشتغل صوره الموبايل عندك بالبلازما او بال data show. هذا الكيبل اني ناشر له فيديو كامل عن طريقة الربط ماله. في حال اذا تريد الفيديو او تريد تحجز، راسلنا واهلا وسهلا بكم. في مصلحة قصي من خلال هذه التسديدة ولي ون جاي. قصي منير، قصي ولي ون، قصي يتقدم، قصي حط الكرة في الجول، يا سلام!